عمي؟ عندي مريض جاي ازوره بعد عمك. عمي، الزيارة ممنوعة. الزيارة لها اوقات. شنو جايب لي اكل؟ والاكل هم ممنوع. ليش؟ يعني بالمستشفى يعطوك ثلاث وجبات اكل. شنو، المريض مالي يحب الدولمه وجايب له دولمه، اي والله، وهاي مرقه شجر ايش من حيث شنو، يموت على الشجر، يموت عليه والله. عمي، المدير ده يفتش، لا تسوي لنا بهالشغله. طب على السريع، ما احب اخجلك، واطلع بسرعه. اشكر انك انت خوش ولد، دولمه، تموت على الدولمه، تجي وياي تاكل دولمه؟ دايم عمي، الله يعزك. رحم الله والديك. يا هلا. آخ آخ، قلبي قلبي وجعني، حبيبي شبيه لما وجعني هبط ضغطي. بسيطة، هاي شنو وسفة عليك شلتاغ؟ قول غيرها. انت غير دير بالك، اكو واحد يسوق سيارة ستيرين يمنه، انت من سيارتك نص ردان وصاعد ستيرين يمنه، بس احنا باليسر ما مدبريها. ايش مدريني، هي اوتوماتيك هي. إيه؟ اوتوماتيك، وجيت تعطيها عرة وكانت تطلع عندي وهي دي. انا ينضحك علي ولك؟ انا اصير مهزله بين الوادم والعشاير؟ هذا تالي عمري؟ هاي تالي الشيبات يضحكون علي؟ اليوم لازم اخلي النغاط على الحروف. شنو النقاط؟ شنو خروف؟ احنا قاعدين بالجوبة؟ هذه ردها مو قهوة. الا يغبلها ضميرك، ياخذون مرة مني حمرة صفرة خضرة ويشكلوني هاي شتله. عيب ابو شهد، شنو الحكي والدكتور واقف؟ شنو انطلقكم حمراء خضراء صفراء؟ ادري منطينا traffic light، هسه وقتها وقت عركات، خلينا نشوف الولد، خاف مريض، يعيش ما يعيش؟ دكتور قول لي، اكو امل يعيش؟ كل شيء ما بي، ما يطق قطو، وروح ابوي انا اطيق guarantee guarantee واوقع لك على الثرب ماله. وفاده فاده خلاص. هسه انت ذبحتنا، guarantee، ضربات جزاء، ايش عندنا احنا؟ الله يخليك، على كيفك، عيب، فضحتك قدام الدكتور. لا اردح شيء وما اسكت انا كلش، زين هي هاي دقه دقه كم؟ يا دقه يا مدقوق، ايش عندنا؟ ذنبي حلاوه؟ عاش قلت لروحكم من جيتوا خطبتوا بنتي وظليتوا ما اخذتوها، اعطيتكم مرة حمراء خضراء صفراء. ادري انت شنو تشتغل بالمرور؟ انت فين اجازتك؟ شنو حمراء خضراء صفراء؟ معودين، ما تدري ذبحتوني، اي ما لقيت قرايبكم الا هنا بالمستشفى، يدروح بالبيت تعاركوا. يابا، احنا ما بدنا نتعارك، ما بدنا نحكي، احنا بدنا نتفاهم، وابو المثل يقول اقعد عدل واحكي عدل. لا عاد حلقك بهاي، انت غلبتني صراحة. يا جاي نتباصر، يا تبصرني يا بصرك. قول. قل لي بعد عنك، انتم من جبتوا مشايه وانا وافقت وطيتكم مرة حمراء خضراء صفراء، ايش قلتوا لروحكم ما جيتوا اخذتوها؟ انت تشلبت، حمراء خضراء صفراء، هذا شو منطينا المالونيزا؟ الله يخليك، قلنا لك خلي الولد يصير زين، بلكي لقى له شغله يتعين. يتعين؟ إي. ولك هي الوادم الصاحيه ما لقى شغل، انا بظل على هذا مكسر تشسر. اقول لك انتم مش قلتوا هو احترق؟ ايش عجب بشاعه مالته، شاعه هاي طالع 17 كسر. مو جماعته طفوا بالكراكه، عدل على رجليه، اي بس الحمد لله صحته صارت كل زينة، صار عنده ضغط وسكر. عمي، ما علينا بالضغط والسكر، انتم تجون تاخذون المرة تجيبون عداتها يا تبطلون. الحكي بيناتنا. إيه؟ احنا شوية امورنا المادية مو زينة. إيه؟ قلنا بلكي نجمع له كم فلس، هو عنده 100 وانا اعطيته 5000، 105، قلنا نوديها سياق. اي باخ، بنتي بنتي 105 سياقه، شنو لك انا مطيك صوبه فوجيكا؟ انت تشلبت، بنتي حمراء خضراء، ودا نقول لك انطينا صبر. ماكو صبر. وي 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 وي، هوسة، هذا مستشفى، ها شو قاعد؟ انت قاعد بالشارع، شو قاعد؟ هدوء هدوء. بس انا اقول لك حكاية يقبلها ضميرك، احنا اعطيناه ما افتهمنا، حمراء خضراء صفراء، حمراء اسم خضراء. الله اسم الله اسم الله اسم الله، يمكن الشمر. مش مشكلة، ناخذ للجملة العصبية. اطلعوا برا، اطلعوا برا. ايش بيك؟ صارت الرجلين رجال، خضراء حمراء صفراء صفراء، يمكن سلمها.